هلا قاعد كيف ذاته. بعدين انا شفت الاولاد الضعاف ده ما قاعد كيف له. الود لو ما بقى center كده، عضلاتك، ظهرك، اكتافك، تمام، رجلينك، بتاع مقانصك، حاجة زي دي، ما تبقى راجل. مرة ذاتها عشان ترقد في صدرك تتكيف. شل الاولاد الصباجات دي انا والله قاعد استحقرهم بصراحة والله. لكن غير يمكن البنات بيدوروهم، انا ما عارف. ايوه زي بارود كده صح. تسلم يا الغزال. ده اهمال الاهل، ما يمكن دي من لواطة الرجال. شنو اهمال الاهل؟ هو اي صقر بقى شايل عيشته دي داري يبلها في طيزي ولد. تمام؟ هتقول لنا احنا ما كنا صغار ما لنا مزعتنا كده، نتذكر؟ هاي لا لا مزعتنا. لا لا مزعتنا نهاية الحمد لله. والله زعتنا يا ربي ما جايبين خبر. انا كان عندي ود خالتي صقر كده، لا سوري قالوا ود خالتي، عندي صاحبي كان صقر. لا لا ده ما هبشني، اتذكرت يعني. نادر عذب البنات عذاب، يعني عذبهم في شنو؟ انه وجيه حلو يعني، ولا معلم وكبير، ولا شنو؟ عذب البنات في شنو بالتحديد كده؟ تمام، بالتحديد كده عذب البنات في شنو؟ انا اكتر اسم مكيفني اسم سيجارة بارود ده. بحب الصبغة والنبس. ما الراجل لما نبقى لوطي ده هو بيكون الحال كده، يا هو بيقعد يصفق كده. يعني احنا ما غالبنا نصفق، لكن رجالتنا يعني رجالتنا اقصى ما نعمل ممكن نجر لك بداود، اسب لك، احشر لك، اقول لك يا شكشه لقيتك قدامي اصعطك، تمام كده. لكن اصفق لك ده انا ما بنعرف. قالت لك عايز تطلع بيها عليك دينكم انا اطلع، وانا براي ترند، انا براي الترند، انا ده براي ترند، تمام، انا ده براي ترند. قال طلع بيك ترند، قال ترند شنو؟ انا اطلع لي ترند واحد لوطي؟ انتوا مجانين ولا شنو؟ قال ترند، قال هسه انا غايته شاكي في الزول في الحيقلب في الحتقلب راجل، تمام. انا حاسس المرة اللي اسمها منو دقيقة هنا دي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. المرة اللي اسمها بنت المناقل دي انا حاسبها حتقلب راجل. المرة دي حسها كبير وعندها شنب هنا، بالمناسبة عندها شنب هنا، تمام. لكن هنا والله يا جماعة انا بصراحة والله خلونا من خلود بابكر ولا بتاع ولا كلام زي ممثلة قلبت شكشه. والله يا جماعة انا الموضوع ده والله مش مساعدني، الموضوع ده انا محيرني. يعني انت زوله ممثلة وكان عندك مكانه في المجتمع، مكانه كشكشه. ما هو اصلا اي ممثلة شكشه، الا الممثلات الزمانك ديك نسوان الرجال. لكن اي ممثلة مع احمد جقر ده، تمام، لو ما زعطت اتعصرت كلهم كده. على شهد ازهري، اسمه مش شهد ازهري، شهد ازهري صح؟ انا كثير قاعد اشتغل هنا وما الناس اسمها شهد ازهري. يا شهد ازهري، وعندك اللي اسمه خلود دي بعد ما مشت خفضت طيزها الكبير ده، تمام، وحاجه زي دي عشان الصعيد تبقى ساهل. بعد كده مشت خفضت صلوبها الكبير ده عشان الصعيد تبقى لها ساهل. البت دي شطوره شطور وصلب، تمام، قافلات على بعض، ما في طريقه تاني. قالت اخير نمشي نعمل عملية شفط. بعدين شفتوا لما تعمل عملية شفط، انا نصيحة مني للزول الداير يزعطها، لما تيجي تزعطها تشتح لك الرجلين لازم يكون عندك بخاخ، تمام، تبخبخ فيها كده، لانه اجمالية بتكون عفن خلاص والله، ما قاعد تغسله بتكون. خلود عيانه يا بارود، حرام عليك، انت انا سبب العيانه، انا معلومة ولا عيانه ولا كاف سلمين؟ قال عيانه، قال ما لها قروش الهنايه ما نفعت ولا شنو؟ لا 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 الهنايه الزعيط بتاع المشرفين بقى ما بتجيب نتيجة ولا شنو؟ ما كلنا قاعدين نزحط للداعمين، قال المشرفين كلهم بيزحطوا للداعمين. ايوه كلامك صح حبيبي يا جارة بارود يا اخي، الله يسلم دمك انا عديل يا جح يلا طيب حبيبي بالله العفن دي لا تمام والله. لا لا نحن قاعدين لهم كده بس بالمرصاد يلا يطردون. دي نادين ولا نادر ولا اسمه شنو المصيبة دي؟ يا هو ذاته اقسم بالله. اي والله يا هو ذاته. لا الواد ده والله من زمان حلو يا ربنا، احنا زمان كنا وين؟ انت صقر؟ صقر شنو يا زول؟ اصبر عليك الله، استغفر الله العظيم يا استغفر. انت كنت زمان، نحن كنا وين؟ انت شنو يا بارود؟ قلت لك انت ما قلت لي زمان نحن كنا، عشان كده سالتك قلت لا لك انت الزول صقر ده يعني زمان لو كان لقيته كان صعدته. الزول ده قال انا من زمان عندي حاجتين، حاجة كده وحاجه كده، ده كلام في الناس. ما عنده اي حاجتين، كذاب صاير الزول ده، بس ميول انه يبقى انثوي زيه زي جوازيه وزيه زي ناس لوفي والوطن ونوتيلا الشكري والحاجة دي، بس ما عنده اي حاجتين، كذاب صاير. كما وزي هسه تيكو ده عنده حاجتين، تيكو ده هسه عنده حاجتين. والله تيكو اللي عنده حالق له علاقة، شايل له حواجبين، والله موظفات اسمهم جوازات بس. وانتوا اسمع، السجل انتوا المدني. الله ده ما قاعدين، الله ده ما كلهم في مصر، ليه ما قاعدين يدقوهم؟ هذا هو الناس زي بقت نخوه، ما فيها بارود، ما في والله. الناس اقسم بالله العظيم بقت الناس نخوه معناها ما لما تطلع تنبذ لا حق، الناس لما تطلع تنبذ لا حق معناها. بالساعة يا زول. انا قاعد لهم كده بس ابلهم كده لما راسهم.